يا جدك حنا ولاد الشهداء، حنا 2 مليون كيلومتر مربع نتاع الارض والتراب والعقارب والحيوي، حنا ميروش وبن بلا وبن زعدا وبن زفتا وبن زقدا. علاش تخلينا نتعادلوا معنا؟ علاش خليونا نغلبوا؟ علاش تغلبونا نتوما موريتانيا؟ حنا ندعموكم. وتقول لي انا الناس بعقلها، الناس خرجت تحتفل بخساره المنتخب المغربي، خرجوا القرد، حرقوا له التوني ديال المغرب. راه بالصفه صاحبي واش عارفين شكون حاكمهم ولا واش عارفين شكون حاكمهم في ذاك البلاد؟ انا غدا غنجيب لكم هذاك السيد هذاك كان حاكم لافريك، كان حاكم لازور سميتو الزوخ، هذاك الزوخ كيدير لطيفه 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 باقي والي. ايوا صافي اذا مفهوم اخوتي. اش غتسنى انت من بلاد فيها والي هذاك؟ ما علينا. السي الزوخ مسكين، اسمح لنا الزوخ، اسمح لنا. لا غدا خصكم تشوفوها، قلبي عليها امازيغيه، قلبي عليها بنت عمي، قلبي على الزوخ والله حتى تفهمي علاش حرقوا التوني ديال المغرب وعلاش خرجوا القرد وعلاش سبوا المغاربه وعلاش البوليس ديالهم دار دريفتينغ. تفرجوا في الزوخ وغادي تعرفوا علاش، غتفهموا الجزائر كيفاش تحكمات. تجي تقول لي انت العثمانيين دوزوا 350 سنه تما وفرنسا 130 عام سحب لكم، راه ها علاش؟ واش حاكمهم زوخ؟ وسيد هبيل صاحبي. انا غدا غادي نجيب لكم داك الزوخ، غدا غنقصروا مع الزوخ. كنقول اختي نرجس هي هنايا، اختي نرجس قلبي على الزوخ غدا، الله يرحم ليك الوالدين في الصباح، زوخي عباد الله، ديري في البرنامج ديالك الصباح ديري الزوخ، قلبي على الزوخ الله يرحم ليك الوالدين وزوخي لي العالم باش حنا باش نعرفوا علاش الجزائريين دايرين هكاك مساكن. علاش شي مساكن شي نطحر غادي في الطياره، شي هارب في البوطي، شي 10 مليون جزائري على برا، تعيش انت مع الزوخ واللي بقى تما هبلوه، بهذا الاعلام ديال الزيكو. خويا حسن تحياتي، صباحيات نرجس، غدا اختي نرجس صافي تحياتي لك. اسمع راح يكون فضيحه كبرى، لانه اقصاء من كاس افريقيا في الدور الاول. الاقصاء لم يكن رياضيا، كانت هناك امور غير رياضيه تحكمت في تلك النتيجه. تحكيم ضد الجزائر، الاحداث يصراو احداث خطيره جدا. هاد معزوزي هذا انا كان كيتسحب لي بعقله والله. لواحد النهار كنقول شويه فيه واحد 30%. علاش؟ لان انا متاكد انه عندك الناس ديال الشاويه والناس ديال القبائل والناس ديال مزاب، كما كان الحال ما عندهمش داك اللوثه البخروبيه، داك اللوثه عرفتي شنو اللوثه ياك؟ اللوثه داك عرفتش شنو سميتها، اللوثه البخروبيه ما اثرتش بزاف فيهم، ولكن اثرت في المنطقه العروبيه ديال الجزائر. اثرت العقليه البومديانيه البخروبيه، اثرت بزاف. هذاك الوسخ ديال العقليه الجنرالاتيه الكبراناتيه العسكرياتيراتيه الجمال ناصريه القذافيه الصداميه ما اثرتش بزاف في القبائل، وفي الشاويه اثرت لان ومزاب. انا كيتسحب لي القبائل غيكونوا عاديين بحالنا، فيهم الناس الملاح، فيهم الناس القباح، فيهم الناس واعرين، فيهم الناس نص بحالنا، يعني حنا بحالنا بحال ايها الناس. ولكن هذا المعزوزي هذا خيب امالي. بان لي بانه السيد راه السيد ولا مبردع بردوعي نيشان مبردع مبردع. ما علينا، زيد. الجزائر راهي معرضه الى مؤامره. لازم نعرفوا يا ناس، تعرف يا جمهور، واللي تعرفنا ان مؤامره دانيه، مؤامره يعني شنيعه من اجل تكسير الجزائر ضد الفريق الوطني. مش امينه اختي امينه، هاد اختي امينه جزائريه كتبت لك عليه قالت لي راك كبير. هادو شحال عندهم من عمى اميره الله يرحم لك الوالدين؟ عندك تسينياليوني، الا كنتو رجال ما تسينياليوش. هذا اللي كيهضر هذا شحال عندهم من عمى؟ هادو كاع كبر مني يا امينه. ملي تبهدلوا راسكم وتفضحوا راسكم في العالم ويضحك عليكم جو شو وبيير مينيس وداك المستشار البلجيكي
والتوانسه والمصريين ملي يضحكوا عليكم ويبهدلوكم وتشوهتوا الشوهه ديالكم ولات قال لك خراكم ما بقاش يجمعوا شراوط. حاشا الخوت والخواتات ما يجمعوه شراوط. جاي تقولي لي انا كبير، انا عندي 48 ساعه باقي 48 سنه باقي لي 6 ايام غادي نكمل 48 سنه، مازال صغيره بنت عمي. قلتها البارح لواحد السيد قال لي والله الا باقي راك صغير. قلتها البارح لواحد في عين الحصن، قلت له راه شرفنا وكبرنا. قال لي انت عاد بديتي الحياه وانا ترجعني الروح. الطاقه الايجابيه. انا عاد بديت ذاك النهار من عين الحصن، ملي كنت في عين الحصن عاد غادي نبدا الحياه. انا عاد مازال غادي نبدا العام الاول نتاعي. انت كتقولي لي كبير، الا كنت انا كبير تبون قداش شحال عندهم من عام؟ هاد الاعلام ديالكم هادو شحال عندهم من عام؟ هذا اللي قال لكم اسرائيل هي اللي قصاتكم واهلت جنوب افريقيا للربع النهايه. شكون اللي دعا اسرائيل في المحكمات الدوليه؟ واش جنوب افريقيا ولا الجزائر؟ اعطوني شويه العقل الله يرحم لكم. لطيفه مرحبا، لطيفه مرحبا تحياتي. اعطوني شويه العقل الله يرحم لكم الوالدين. راكو دعمونا زين. والله العظيم لا مصيبه بالله. النيه تحياتي خير النيه تحياتي. زيد اخي. مش فقط ضد المنتخب الوطني ولكن ضد الكره الجزائريه. هو دي باينه، هو اسرائيل ديريكت. والناس ما حبش تفهم بلي تعرضنا لمؤامره بغض النظر على الفوتبول ما كناش، والتغييرات ما كناش، والتحضير البدني ما كناش، بصح كاين مؤامره. هذا مازال هذا خانه هذا مازال من ذاك النهار سمعته. قال لك التحضير البدني ما كناش، التكتيكي ما كناش، اللعابه ما كناش، ولكن كاينه مؤامره. وهذه العقليه هذه كاينه في الجزائر ما تقدرش تحيدها. هما دوك الناس اللي خرجوا ذاك النهار، هما دوك الناس اللي حرقوا التوني المغرب وكذا. علاش حرقوا التوني المغرب؟ لانهم فعلا يستبطنون في قرقاره نفسهم. اما عندهم القراره وما عندهم القرقاره. راه كاين فرق بين الناس عندها القراره في قرارة انفسهم، والقرارة امر يعني شي حاجه اللي كذا، وكاين القرقاره اللي كتعني في المغربيه هي داك البلاصه فين كيخرج الماء تاع الزيكو، الماء تاع الواد الحار. يعني القرقاره فين كيخرج الاوساخ ملي كتسيق الدار. خوتي كنشرح الجزائريين، اما المغاربه عارفينها، حتى الريافه يمكن ما عارفينهاش. المجرى ايوا المجرى نقاشين السمازيغ الناري في المجرى تسمى ميطاح نوامني يخشون ما يجي تسمى ذاك عاود يخشون يتسمى من يعشان نقي خساموس سمو الكراطه النيه 100 طاح مجرى تنمي قال القرقاره كانت ينعيني. اذا في قرقاره نفسهم ابن عمي دخلوا لهم في القرقاره نتاع نفسهم بان المغرب هو اللي قصاهم. علاش داك الحقد ودوك الوين فهمت؟ ملي خسر المغرب خصو يفرح وخصو يبين وخصو يستعز. علاش؟ المغرب هو اللي قصاه. يعني في قرقاره نفسه اقسم بالله في اللاوعي نتاعو المغرب قوي عليه، بهدلو كيتآمر عليه. فهمت؟ هو اللي ما دخلوش للبريكس، هو اللي ما دارلوش تحليه المياه البحر، هو اللي حرق له القبائل، هو اللي دخل له الجراد، هو اللي دخل السردين كي سميتو المتجسس، هو اللي عنده الطيارات اللي كتطلع لفوق كتجسس عليه. فهمت؟ هو اللي حقرو في كرة القدم، هو اللي دارو كان 25، هو اللي باغي يطيحو. هو إذن هو عنده المغرب في بلاصة الفوق هكا هو كيشوف راسو في اللاوعي نتاعو قزم امام المغرب. دخلوها لهم هما شنو تسحب لهم دابا النظام. علاش كنقول نظام عبيط وغبي؟ النظام خدام بواحد النظريه ديال علم النفس قديمه، اما هي كذب عليه، خرط عليه، وادخل في راسه انه مستهدف حتى تستطيع التحكم فيه كما تشاء. يعني يدخل في راسه بانه مستهدف ومتآمر عليه. القضيه ديال حقرونا المراركه اللي دارها بن بله غداة في الاسبوع الاول من الحكم نتاعو، دارها بن بله دار ذاك الخطه ديال حقرونا المراركه. بكى عليهم لان القبائل ما كانوش باغيين يحطوا السلاح، كانوا مازال مدايرين مع هذوك اللي داروا اتفاقيه ايفيان.
باش تفهموا شنو وقع في الجزائر في 62. في 62 اللي داروا اتفاقيه ايفيان ما كانش عليها اجماع كامل في الجزائر، كانوا بقاو بعض المناطق كثيره مازال السلاح وغادي يتواجه بالسلاح هادو اللي ولاو يحكموا، منهم القبائل، منطقه ديال القبائل. راه كاين فيديوهات كتشرح هذا الشيء، وكاين المجاهدين قبيليين عندهم كاين يعني مسجلين بالفيديو، كاين شهادات نتاعتهم في هذا الشيء. فقال لهم باش يدير هذه الخطه هذه ديال انه قال لهم راه حقرونا المراركه باش الاخرين يتحاموا مع خوتهم، راه نتحاموا لان المراركه حقرونا. نفس الخطه باقي كيلعبوا بها الان، ولكن خطيره جدا هذه، لان دابا كاين المعلومه، دابا كاين الانترنت، كاين الثوره، كاين الفوره، كاين الثوره المعلوماتيه وكاين الفوره المعلوماتيه بالثاء والفاء. سير قرا شنو هي الفوره المعلوماتيه. هذا الشيء كيخلي على ان الانسان اللي انت جهلتيه على مستوى البناء، على مستوى التفكير، على مستوى التحليل، على مستوى النقد، على مستوى التركيب، على مستوى الرأي، جهلتيه رديتيه جاهل، ولكن عطيه سلاح للناس اللي غادي يتعلموا، ناس اخرى غادي يتعلموا، غادي تقريه. كيشوف شنو واقع في قطر، كيشوف شنو واقع في الامارات، كيشوف في المغرب، كيشوف اسبانيا، كيشوف بلجيكا، كيشوف فرنسا، كيشوف كذا كيشوف كذا، كيدخل في هذا النوع ديال سميتو، وبالتالي كيخلق له داك الكذوب كاملين كيتقلبوا، وكيولي يستضمر داك الفكره ديال احتقار الذات امام الاخر، وبالتالي ما عمرو يدير لك بلاد وما عمرو يدير لك دوله. ما عمر الجزائر طفرها، ما عمر والله واخا يطلعوا ويهبطوا، جامي الاجيال ديال الجزائريين تقدر تبني شي جزائر فيها شي تنميه ولا شي حاجه، جامي. لان هاد الناس هادو اللي عوالين عليهم يبنيو الجزائر كلهم دخلوا لهم في المخ ديالهم هاد القضيه ديال محتقرين من طرف هذا الاخر الذي تآمروا عليهم، بان المغرب الذي تآمر ديما قوي عليهم، ديما مجهد عليهم، المغرب مجهد عليهم، يستضمرون هذا في الداخل ديالهم. ايش غدير؟ احنا ماشي قويين، انتم اللي كتعتقدوا اننا قويين، والله العظيم احنا ناس عاديين، المغرب عادي، دوله عاديه خدامه شغلها. ها والله انتم باغيين تعيشوا هذه الدنيا، عيشوها دنيا تعبرون عليها بالتشكيل الخاوي، زيد تكسير الجزائر. حضور معنا محلل القناه مصطفى معزوزي. مصطفى اهلا بك. اهلا بك الاخ عبد الفاضل، تحيه رياضيه للجمهور الرياضي. ونشوف فيك زعفان، ما راش كاع نورمال اليوم. راني زعفان صح. انا اليوم من الان وصاعدا سوف لن ما نحترموش هذو اعداء الجزائر كرويين، هذو ما نحترموش. واش شفتوا شنو كيديروا هاد الناس هادو؟ ها هو واحد اخر دار عداوه مع بوركينا فاسو، قال لهم هادو اعداء. انا ما نحترمش المنتخب البوركينابي، علاش؟ لان تعادل معاه. علاش تعادل معنا انت؟ علاش تعادل معنا؟ خلينا نغلبوا، حنا شركاء الافريق، حنا الجزائر يا جدك، حنا ولاد الشهداء، حنا 2 مليون كيلومتر مربع نتاع الارض والتراب والعقارب والحيوي، حنا ميروش وبن بلا وبن زعدا وبن زفتا وبن زقدا. علاش تخلينا نتعادلوا معنا؟ علاش خلونا نغلبوا؟ علاش تغلبونا نتوما موريتانيا؟ حنا ندعموكم،